السلام عليكم. نورنا الباشمهندس. معانا عربية كيليو، هي فيها مشاكل كده صعبة. هو راح لغيرنا بدون ذكر اسماء وقال له ما تنفعش، كان الحتة الصغيرة دي، وبعديها بشهرين 3 راحت سرحت بقى الشرخ ده من يومين. هو طبعا اول ما حصل الشرخ جه على طول اتصل بينا عن طريق الصفحة. معانا برضك الحتة دي، المفروض اول ما يحصل شرخ يتعرف في اقرب وقت، تحط عليه منديل وسيلوتيب شفاف لمنع دخول الميه والتراب، تروح عند صنايعي بيفهم، ودي اهم نقطه. ان شاء الله انتظروا الفيديو اللي بعد كده، نصور ونشوف راي الباشمهندس في الشغل ايه بما يرضي الله زي ما بيقول. دلوقتي يا جماعة أنا جيت هنا عند الحاوي الباشمهندس إسلام، الحقيقة راجل محترم جدا. والعربية الرينو الكيريو اللي كانت في الأول زي ما احنا شفناها، الحتة اللي كانت بايظة لو بصينا دلوقتي هنلاقي إن هي يعني اختفت. وهو الراجل كان واضح وصريح إن هي هتبقى يعني شعرة مش باينة، لكن طبعا الدنيا اختلفت تماما، وخصوصا ان الموضوع ده صعب جدا. انا رحت لناس محترفة وطبعا كسلوا يشتغلوا فيها، لان الموضوع هياخد وقت ومجهود ومتعب ومش هيجازي معاهم يعني. الحقيقة انا جيت هنا عند الباشمهندس اسلام، راجل محترم جدا واخلاق وذوق وادب وامانة في الشغل. والحقيقة الشرخ تقريبا اختفى، وده يعني شيء جميل جدا. انا بصراحة ماشي مرضي ومبسوط، الاسعار حلوة والراجل محترم، المكان محترم، وانا بشكره جدا، لانه فعلا هو تعب في العربية عشان تطلع بهذا الشكل، هو تعب فعلا فيها. الف شكر يا باشمهندس، وربنا يفتحها عليك يا رب.